الجمهور يسأل أهم شيء على شنو الانتقالات الجاية. قبل التعاقد مع لاعبين جدد، انتم بعض ركائز الفريق ممكن حكيتوا وياهم، قعدتوا وياهم، جددتوا وياهم. هي مسألة مهمة جدا. هسه هذا هو حديث شاغل العالم والجمهور بصورة عامة. وأنا قبل يعني تقريبا ما يقارب فترة ليست بالقصيرة حكيت مع اللاعبين، قلت لهم احنا خلال هذه المرحلة يجب أن نركز على بطولة الدوري. يعني واحنا اغلب اللاعبين موجودين حاليا بالفريق وعملت الفريق احنا متمسكين بهم. هسه اكو كلام بان فلان لاعب موقع ويا صارت اتهامات على اللاعبين، مثلا بكل وضوح طلعوا الجمهور قالوا علي محسن جلال ما يقبل يلعب الا يقول اعطوني هيك، اكو هيك موضوع؟ لا لا، هذا الكلام مو دقيق، لا لا مو بالعكس يعني مو دقيق. جلال بريء من هاي التهمة. لا لا، كابتن جلال اجى منتخب عنده اصابه بمباراة مع منتخب عمان، اي في منتخب الاردن في عمان، وحاليا يعني بدا يتماثل للشفاء ان شاء الله. نتمنى. يعني جلال ما قال لكم انطوني فلوس زيدون؟ لا لا لا، لا لا، الكلام عاري عن الصحة. شوف قلت لك انا حكيت مع اللاعبين اغلبهم، احنا في هذه المرحلة لان تعرف انت من تجي تتفاوض ويا لاعب او ترسل لاعب خلال مرحلة المنافسات هذا اشوفه خطا كبير، لان من لاعب مثلا تجي تريد تجدد له عقد، اذا ما اتفقت وياه على الجانب المالي هذا شو راح يكمل لك لعبات بعد، من يسمع مثلا اتفقت ويا سين وصاد من اللاعبين ما اتفقت وياه راح يصير بلبلة بالفريق. وايش لازم انتم خالين مثلا؟ تسالني احنا صار لنا فترة طويلة نحدد منو يعني الاعمدة الاساسية الفريق. نسبه بالمية باقي؟ اغلب اللاعبين يعني شوف 80. يعني شوف من الخطا بين هاي مجموعة اللاعبين اللي خلال مرحلتين هي تنافس على الدوري وقاب قوسين ادنى من ان تاخذ بطوله الدوري ومتصدره الدوري لفترة طويلة ان تفرط بها. يعني 80 تقريبا بالمية باقي. يعني اغلب اللاعبين ان شاء الله احنا من جانبنا متمسكين بهم. هسه يبقى لاعب يريد يبقى ما يبقى بعد هذا بحث اخر، بس احنا من جانبنا وانا تكلمت مع اللاعبين بصراحة بان احنا متمسكين باغلب. الصراحة اللاعبين هم قاموا يدورون وياكم مبالغ عالية. بعدنا احنا ما فاتحين هذا الموضوع، ما متناقشين به ابد ابد. لا لا، اعداد الجمهور منين يجيب هذا الحكي؟ يعني 400 500 هذا اللاعب طلبه. لا هسه شوف، هسه هي فترة انتقالات وهذا شيء طبيعي بان كل لاعب يتمنى المبلغ الاكثر اللي حصله، لكن هم النادي له حدود، يعني تعرف احنا هم محددين بميزانيه معينة. تعرفون المفروض شلون تتفاوضون، عندكم ناس لها خبره بهالموضوع. اكيد اكيد، قلت لك احنا عندنا نتحرك على ضوء حاجة الفريق وعلى ضوء الميزانية المحددة لك. فذن هاي شلون توازن انت، راح شلون تشكل فريق. اسئلة هواية، اي صدرك رحب. هن ما الجمهور والتعاشت ايدك، يعني حمية ايضا لاعب مهم عندك مثل جلال حسن من الشائعات. منو مدرب الفريق الموسم الجاي؟ موجود الكادر شوف هم اعيد واكرر، يعني الكابتن حيدر عبيد والكادر الحالي الموجود والمستشار بلجيكا له دور كبير يعني. فالكادر اللي قدر ينافس، احنا من واجبنا حاليا لحد الان متمسكين به. هسه يبقى المرحلة القادمة شو يصير، تجي الادارية الجديدة هاي بعد الموضوع متروك لهم، بس احنا من واجبنا لحد الان قلت لك احنا احد يعني قلت لك مشكلين فريق من اللاعب اللي نتعاقد وياه، من شو اسمه يا اللاعبين المحترفين اللي ممكن يفيدون الفريق. خلي لكم قائمة للمحترفين مستقبلا. اكيد اكيد، نتحرك على اكثر من خط، يعني لاعبين مراكز نحتاج اللاعبين، وكل هذا باشراف يعني موجود وتواجد كابتن حيدر عبيد. شبكة نجوم الرابعة، اشتراك واحد، محتوى متعدد.